دونك فالسلام عليكم مرة أخرى في هذا لانوفيل فيديو. بالنسبة هذه هي الحلقة الثانية بالنسبة للدرس ديالنا الكونتينيتي ليميتي كونتينيتي نهاية الاتصال. دونك نمشيو للبارتي دو ديال كونتينيتي دان فونكسيون اون بوان، يعني الاتصال دالة في نقطة. دونك أول حاجة غادي نبداو ديريكتومون هي ديفينيسيون، نشوفو داكشي غرافيكمون، وكما كنديرو ديما ندير واحد الاكزومبل اللي هو هذا نخدمو عليه باش نفهمو الديفينيسيون ديالنا مزيان. دونك فنبداو على بركة الله. شنو تقولنا الديفينيسيون ديال التعريف؟ قال لك سوا اف اون فونكسيون ديفيني سور لانترفال ديالنا اي ابارتيان ار، يعني ينتمي الى اي، المجال ديالنا اي كما بغا يكون. اف اي كونتيني اون ا، يعني اف راه متصله في هذاك العدد ا. سي سولمون سي، يعني بالشرط خصو يتحقق هذا الشرط ضروري. خص لا ليميت ديال اكس طونفيغ اش طونفيغ ا ديال لا فونكسيون اكس، سي هذيك اكس يكون صغر من ا، يعني انفيريور ا. دونك خصو يساوي، خصك تحسب هاد لا ليميت ديال اكس، يعني فاش تيكون ا ناقص عند تتحسب لا ليميت ديال اكس طونفيغ ا موان. دونك ايكال لا ليميت ديال اكس طونفيغ ا افيك اش افيك اكس سوبيريور ا ا، يعني ا بلس دو اف دو اكس خصو يعطينا اف دو ا. دونك هاد لا ديفينيسيون راه باينه. دونك شنو نشوفو داكشي غرافيكمون، يعني بحال دابا عطاك واحد لا فونكسيون اف وقال لك étudier la continuité de cette fonction en point A، يعني خاصك تمشي تحسب لا ليميت هنا ولا ليميت هنا وتحسب اف لو ا، اف ديال هذاك النقطه ديال الصوره ديال هذيك النقطه بلا فونكسيون ديالنا، وتشوف شحال غادي تخرج. متفقين؟ نشوف دابا داكشي غرافيكمون الدراري. بالنسبه لهنا ملاحظه، يعني لوجيكمون شي يبان لكم هنا هاد اف راه كونتيني، يعني ما كتهزش ليديك من المنحنى. دابا انت شوف كي غادي، ها انت هيا اكس، هيا من جهه ا على اليسار، يعني هي هادي، ومن جهه ا على اليمين. اش كتلاحظوا حتى هما هاد ها انت بحال دابا هاد اكس هادي، اكس بحال هنا اكس صار من ا، يعني عندما يكون اكس صار من ا، فاش تكون اكس صار من ا اش تلاحظوا هنا فاش درنا الاسقاط، حتى هي هذيك اكس هذيك اف الصوره ديالك كتهبط اف او ا، ومع ذلك حتى بنفس البلان بالنسبه للاكس فاش تكون كبر من ا. متفقين؟ هكا هذه غرافيكمون يعني ما تحتاجوهاش، زدنا وصافي. غرافيكمون كتلاحظوا هنا كونتيني. بالنسبه لديسكونتيني نرسمها لكم هنايا بحال دابا واحد بحال هكا. تلاحظوا هاد السي اف بحال دابا نفترضوا السي اف غتمشي بحال هكا وتكمل بحال هكا. هادي نون كونتيني في لا بوين ديالنا، يعني لوجيكمون تيبان لكم ماشي كونتيني، ما غير متصله. دونك هادي هي الضد ديالها، واش كنسميو هادي ديسكونتيني، يعني عندنا لا فونكسيون ديالنا ديسكونتيني. ديسكونتيني هي اللي تنقولها ديسكونتينيتي، ضد ديال كونتينيتي. متفقين؟ امتى تنقولوا بان ديسكونتي دان فونكسيون اون بوين ا؟ خصو يكون هنا يخالف. متفاهمين؟ وغرافيكمون وريتها لكم كيفاش. دونك راه الامور واضحه. بالنسبه للعربيه تيقول لها غير متصله ولا منفصله، اللي عجباتك يعني استعمل المصطلح اللي بغيتي، ماشي مشكل، عبر كي بغيتي، ما كاينش المشكل. المهم دابا شفنا ديفينيسيون اللي هي ساهله. دابا المهم ديالنا هو لي زابليكاسيون باش تضبط لا ديفينيسيون. متفاهمين؟ دونك قال لك في هاد لابليكاسيون قال لك سوا اف لا فونكسيون نيميريك ا فاريابل ريال ديفيني با، عندنا واحد لا فونكسيون عدديه، واحد الداله عدديه معرفه بهذا الشيء. دونك عندنا اف دو اكس معرفه على جوج مجالات. دونك بالنسبه للاكس انفيريور ا 0، اش كتلاحظوا على راسين دو 1 بلس سينس دو اكس موان 1 سور اكس. هذه في الحاله فاش تكون اكس انفيريور ا 0 تلاحظوا هنا قطعا. فهمتي؟ هاكا نمشيو عاوتاني لهنايا الاخرى فاش تكون اكس اكبر من او يساوي 0، ردوا له هذا يساوي. دونك لا راسين دو 1 بلس اكس موان 1 سور 2، حيت انا سي اكس اكبر من او يساوي 0. دونك شنو هي لا كيسيون ديالنا؟ قال لك ايتيدي لا كونتينيتي دو فونكسيون اف اون بوين 0. دونك شنو غادي نديرو حنا؟ غادي نمشيو ندرسو لا كونتينيتي ديال لا فونكسيون في بوين 0 هاكا. دونك شنو غادي نمشي نديرو؟ غنجيبو ورقه. دونك فاش نجيبو ورقه، شنو هي لا فونكسيون، يعني شنو امتى تنقول بان لا نشوفوا الديفينيسيون اللي قلنا. امتى تنقول بان لا فونكسيون كونتيني؟ خصنا نحسبوا لا ليميت ديال اكس زائد ناقص تساوي لا ليميت ديال اكس زائد كتساوي اف لو ا هاكا. دونك داكشي اللي غنمشي نديرو، نقلبو الورقه، نجبدو شي ستيلو. دونك امتى تنقولوا بان لا فونكسيون كونتيني، يعني سي سولمون سي خصها تكون لا ليميت ديال اكس ديال العدد ديالنا شنو هو هنا؟ هو ا.
هو زيرو عفوا، بلس ديال اف دو اكس خصو يساوي اش لا ليميت ديال اكس طون فيغ اش زيرو موان ديال اف دو اكس خصو يساوي لنا اف دو زيرو. متفقين؟ دونك شنو غادي نمشي نديرو دابا؟ اون بو كالكولي لا ليميت ف زيرو بلس زيرو موان نحسبو اف لي زيرو. دونك اول حاجه شنو غادي نحسبو لا ليميت ديال اش؟ نحسبو لا ليميت ديال اول حاجه نصبغو هي هادي. دونك لا ليميت ديال اكس طون فيغ زيرو بلس بالنسبه للتعبير حاولوا نبدا ديروا التعبير تقول لدينا اذا فهم. بالنسبه للوطني ولا للموحد ولا بالنسبه للفروض حاولوا تعبروا شويه. انا هادشي اللي عطا الله تحت الورقه ناشفه. المهم حاولوا انكم تعبروا تقول لهم سميتو بحال دابا نعطيو مثال تقول لي امتى تنقول هاد لا فونكسيون كونتيني سي سولمون سي خصو يتحقق لنا هاد الشرط هذا. من بعد ما يتحقق لنا هاد الشرط تقول لهم بو كالكولي لا ليميت ديالك وتحسب هذيك وتحسب هذيك ودير لي في الاخر كونكليزيون. المهم التعبير كل واحد والتعبير ديالو. متفقين؟ دونك ما تعطيش الورقه هكاك ناشفه. دونك شنو غادي تعطينا هي لا ليميت. انا كنفهم فيكم هنا زيرو بلس ديال لا فونكسيون ديالنا. شنو لا فونكسيون ديالنا فاش تكون زيرو بلس هاكاك هنا فاش زيرو بلس يعني اكس كبر من زيرو هاكاك. دونك فين من داله اللي فيها اكس اكبر من زيرو هي هادي. دونك غادي نمشي نحسبو فاتي هي غادي نحاولو نكتبوها هي لا راسين دو 1 بلس اكس لا راسين دو 1 بلس اكس موان 1 سور 2. دونك اول حاجه تنديروها في لي ليميت درت لكم غابيل في لي ليميت في سميتو سينس بريسيدون. دونك غادي تجاوبوا عليها ساهله. دونك غادير التعويض مباشر تعطينا شحال هي جذر مربع واحد واحد ناقص واحد على جوج واحد ناقص نص غادي يبقى لنا 1 سور 2. متفقين؟ ها هو الاول حسبناه. دونك شنو الثاني غادي نمشي نحسبو سميتو نحسبو لا ليميت ديال اكس طون فيغ زيرو موان هاكاك. بالنسبه لا فونكسيون ديال زيرو موان يعني اكس صغار من زيرو. دونك شنو هي الحاله عندنا اكس صغار من زيرو هي هادي. دونك لا راسين دو 1 بلس سينس دو اكس لا راسين دو 1 بلس سينس دو اكس موان 1 سيو اكس. اللي حضروا في لا سينس بروسيدور عارفين كيفاش يحلوا هادي. اللي كان عندنا فورم انديتيرميني الا كان عندنا فورم انديتيرميني شنو كنديرو يبان لك لا راسين مرافق. دونك واش كتلاحظوا هنا نعوضوا هو الاولى تعطينا شحال هي واحد سينس ديال زيرو. سينس ديال زيرو معروف هو زيرو. دونك غتبقى لنا واحد ناقص واحد على زيرو. دونك زيرو ساو زيرو فورم انديتيرميني. خصنا نلقاو لا سوليسيون ديال هاد لا ليميت. دونك شنو هما لي ميثود اللي كنعرفهم؟ دونك اون فوا تشوف لا راسين خدام يعني اوتوماتيكمون ما غادي تخرج اش تيقولوا ليه بمرافق اكس طون فيغ زيرو موا ديال اش غنضرب في المرافق نكتبو شي. دونك غتعطينا لا راسين دو 1 بلس سينوس دو اكس موان 1 فوا اش فوا المرافق ديال ا زائد بي هو ناقص بي. دونك هنا عندنا ناقص هادو المرافق ديالها هو 1 بلس سينوس دو اكس بلس 1 سور اكس كما ضربناها في البسط نضربوه حتى في المقام بلس 1 بلس سينوس دو اكس بلس 1. دونك متفقين الفوق راه ايدونتيغ ماركابل يعني متطابقه هامه. غتولي عندنا لا ليميت ديال اكس طون فيغ زيرو بلس ديال اش غتولي عندنا الفوق شحال غتولي عندنا هي واحد بلس سينوس دو اكس موان 1 على اش على اكس عامل اش عامل لا راسين دو. نعاودو نكتبو هاديك اللي في المقام سينوس دو اكس بلس 1 عفوا بلس 1 بلس 1. دونك شحال هي تعطينا هاد لا ليميت؟ تلاحظوا هنا عندنا واحد موان 1 موان 1 دونك هي زيرو غتبقى لنا السينوس. واش كتلاحظوا هنايا عندنا واحد الملاحظه؟ اش كتلاحظوا هنا عندنا واحد سينوس اكس سيغ اكس. خصها تكون عندكم دقه الملاحظه. دونك واش كنعرفوا حنا لا ليميت ديال لا ليميت انا نعاود عاوتاني لا ليميت ديال اكس طون فيغ زيرو بلس زيرو بلس لا موان ديال اش ديال ولا غير زيرو سينوس اكس سو اكس شحال كتعطينا 1. دونك ديريكتومون غادي نمشي نعزلو هادي بوحدها عطاتنا 1. غادي يبقى لنا التعويض هنايا. دونك غادي يبقى لنا التعويض شحال غادي يبقى لنا؟ نحاولوا نديرو التعويض ديالنا ووريتكم منين جبنا هادي ديجا وريتها لكم يعني الا ما عقلتيش منين جبناها ارجع لا فيديو ديال الغابيل. دونك اش بقى لنا هنايا. دونك اللي عوضنا بالزيرو غتبقى لنا هنا واحد. هنا سينس ديال زيرو هي زيرو غتبقى لنا هنا واحد زائد واحد. دونك شحال بقات لنا؟ بقات لنا هنا لا ليميت هنا عوضنا بواحد هادي بواحد.
ناقص اش ناقص. هنا شحال لقينا واحد زائد واحد هي جوج، هي واحد على جوج. شحال تعطينا واحد ناقص نص هي واحد سور دو. دونك حنا غادي مزيان. هادي واقيلا راه كونتينيو سور لا بوين ديالنا، دونك حتى هي عطاتنا ان سور دو. شنو بقى لنا باش نتاكدوا؟ خصنا نحسبوا اف لي زيرو. تقول لي استاذ فين نحسبوا اف لي زيرو؟ واش في هادي وفي هادي؟ حنا داك فاش غادي نحسبوها؟ فهادي اللي فيها او يساوي، اللي فيها او يساوي اللي غادي تحسب فيها. هذا الدليل بان عندك تمشي تحسبها في هادي. الا مشيت حسبتيها في هادي ما حاولش تلقى واحد على جوج، غتحسب في اللي فيها اكبر من او يساوي، يعني كاين التساوي. دونك الا مشينا حسبنا اف لي زيرو شحال غادي نلقاوها؟ الا حسبنا في هادي ديالنا اللي هي هادي نيت تعطينا شحال؟ هي واحد ناقص واحد على جوج، دونك هي ان سير دو. دونك غتمشي تقول لي عندنا لا ليميت ديال هادي كتساوي هادي كتساوي هادي. دونك كونكليزيون ولا فينالمون تقول لي لا فونكسيون ديالنا راه كونتيني او بوين زيرو. متفقين؟ دونك نتمنى انا فاتكم هاد لا فيديو هادي كل بارتي غنبدا نخدمها معاكم ضروري ابليكاسيون. هادشي مازال عرفت هاد الامثله غنخدم معكم شي عشرات الامثله بحالهم، يعني باش توجدوا الموحد مزيان والفروض. يعني يقدر هادي تلقى في الفرض، تلقى يقول لك جبت لي الدومين، يعني هاد الفونكسيون كتبها لك ويطرح لك الاسئله ديالها. الدومين ديفينيسيون مازال نقراو الداله العكسيه الى اخره. المهم باش هذا خدمتو معاكم حاولوا انكم تخدموا هذا. هو نحاول نقرا عليكم ابليكاسيون 2 ولا 3 حسبوا كما بغيتو. نقول لك كونسيديرون لا فونكسيون ديفيني بار لا فونكسيون 2 x puissance 3 moins x moins 14 sur x au carré moins x moins 2 si h x راه اكبر من زيرو، اكبر من جوج عفوا. اش عطاونا اف لو اكس ايكال اكس موان 2 سور 2 اكس او كارم بلس اكس موان 10 سي اش اكس راه مزيرو. اش كتلاحظوا هنا ما عندناش تساوي، ما عندناش تساوي. شنو عطاونا بان اف 2 شحال كتساوي. بالنسبه لهاد الحاله حنا ما عطاوناش اف 2 شحال كتساوي، يعني خصك حتى تشوف فين كاين التساوي. ردوا لهاد القضيه البال. دونك عندنا اف لي 2 كتعطينا 1 سور 9. دونك اون اوتيليزي لا نوسيون دي ليميت ايتيدي لا كونتينيتي دو لا فونكسيون اون x 0 est égal à 2. دونك غادي تدرس ليا الاتصال في هاد لا فونكسيون هادي. فحاولوا انكم تخدموه، فراه ساهل ما فيه شي صعوبه. نعطيكم فكره عليه بلاتي تفرفلاش، نعطيكم فكره عليه. فهنا تلاحظوا هنا تحاولوا ديروا القسمه الاقليديه ديال ديفيزيون اكليديان، وغادي تعملوا وغادي تسامبليفيو ومن بعد غادي تخرجوها. يعني تحسب هاد لا ليميت في هاد لا ليميت هادي في اكس في جوج بلس هادي جوج موان واش غادي يخرج لك 1 سير 2 1 سير 9 ولا لا. دونك متفقين؟ دونك فخدموا هذا في لاسونس اللي مورا هادي، يعني في لا فيديو اللي مورا هذا غنحاول قبل ما نبدا في البارتي اللي مورا هادي ندير لكم لا كوريكسيون ديال هادي وندوز لا بارتي ديالنا. متفقين؟ دونك فنشوفكم لا فيديو اللي مورا هادي. الله معكم، التوفيق للجميع، والله معكم.